اسوي روحي قدام الناس متدين وكذا، عند الله انا مبين شنو؟ اغامر، اضيع الناس. شنو مولانا؟ انا يوم وفاتي هاي الناس كلها حدها وياي وين؟ اربع اصابع في مال، لا اريد ما دفنوتها. يا اهل يبقى وياي، يا اهل يبقى وياي، لا حتى مو عمل. الله يبقى وياي، الله يبقى وياي. ولا لا تظل على عملي، كل شيء ما بي، نص رياء ونص غرور. شنو انا؟ عود انا اروح لله بعملي؟ هذا عملي؟ شنو عملي؟ يبقى وياي الحسين، خدمتك للحسين، دمعتك على الحسين. يبقى وياي علي بن ابي طالب، يبقى وياي ال محمد. ولا لا تتكل على روحك وعلى عملك. انت تتكل على عملك وانا اتكل على عملي، واروح يوم القيامة القى عملي ثلاث ارباعه ماخذه فلان لين كنت اسقط به. والنتيجة اروح ليلة القبر اقول لهم انا ترى فلان، شنو تجي؟ ايش مسوي حسنه؟ اي صحيح، انت يوم الاربعاء يوم كذا كذا سويت هاي الحسنه، صحيح، بس احنا ورا 6 ايام وديناها لفلان. ها ليش؟ مو مالتي انا العمل. الصحيح صحيح، انت ساعدت اليتيم الفلاني وجزاك الله خير، اعطيته 25,000 وبارك الله بيك، بس احنا ورا 6 ايام ثواب هذا العمل وديناه لفلان. ليش؟ قال غير اخذت غيبته انت فلان. كان شلون احنا نصير عادلين؟ غير ناخذ حسناتك نوديها اليه. شنو؟ اعطيناها لفلان اللي انت كنت تسقط بيه وكنت تتهمه وكنت باني عليه، يقولون وقالوا، واحنا ما سوينا شيء. هذه بضاعتكم ردت اليكم، اخذناها اعطيناها لفلان. والحال حال فلان، بنفس اليوم هم يوم الاربعاء كان مسوي ذنب، جبنا ذنب فلان اعطيناه لك. يلا دكل هيك احسن لك. شوف.